بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حديثي معكم في هذا اليوم سيكون بحول الله وقوته عن الأبواب السبعة. الأبواب السبعة اللي تدخل المعاصي على الإنسان منها. وإذا حب الله إنسان أغلق عليه هذه أبواب المعاصي، وإذا فتح عليه أبواب المعاصي فهو لا يحبه. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحول بيننا وبين ما يسخطه. الباب الأول اللي هو باب اللسان، حفظ اللفظات. وخطر اللسان على الإنسان عظيم. عامة عذاب القبر من اللسان. أكثر ما يكب الناس على مناخرهم في النار اللسان. وكل أعضاء الإنسان كل أعضاءه تكفر اللسان كل يوم، تقول نحن بك إن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. تكفر يعني تحذره. والإنسان إذا وفقه الله سبحانه وتعالى فجعل له سداد القول وصلاح القلب والعمل فقد أفلح. أكبر مشاكل الناس من اللعن والطعن والفحش والبذاءة. يعني خطورة اللسان تكمن في هذه، في اللعن وفي الطعن وفي الفحش والبذاءة. وأكبر بليتين انتشرت بين الناس اللي هي قضية الكذب. الآن الإنسان يكذب وتبلغ كذبة الآفاق مع الوسائل الحديثة هذه، وخصوصا نقل الأخبار، نقل الأقاصيص أو الأقاصيص الكاذبة هذه. أنا سمعت أحاديث الأولين أساطير الأولين وحناديهم، المبالغات فيها. ولهذا الإنسان يعني لما يكثر الكذب يقول لك في الحديث إنها تخرج منها رائحة منتنة. والبلية الثانية اللعن. واللعانون لا يكونون شفعاء ولا شهداء يوم القيامة، لأن في الدنيا ليل نهار يدعو الله سبحانه وتعالى أن يخرج الناس من رحمة الله. وكيف يجمع يوم القيامة فيحرمه الله الشفاعة يوم القيامة نتيجة عمله. فاللعن والكذب الآن مع الجلوس في المجالس وفي النوادي وفي الجوالات هذه والمقاطع هذه، تجد الواحد ينقل أحاديث الأكاذيب هذه والأشياء هذه يتساهلون فيها. قال الكذبة تبلغ الآفاق. الرجل اللي رآه الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث الرؤيا شرشر شدقيه نتيجة الكذب. وهذه من أخطر ما يكون على اللسان وعلى الإنسان. ونسأل الله العظيم أن يرزقنا سداد القول وصلاح القلب